الفيلم بيبدأ بشاب وحيد ومعندوش أصدقاء وأبوه وأمه متوفيين، والشاب ده بيكون اسمه سانج يو، ويكون سانج عاطل عن العمل وهو شغال كاتب سكريبتات. لكن المشكلة بتكون إنه مش عارف ينام بسبب إن في شياطين بيطاردوه في أحلامه، وفجأة بيلاقي الناس بيجروا لكن بيلاقي إيده ماسكة في السنادة اللي في المترو، وبيبص وراه بيلاقي واحد من الشياطين دول واقف وهو بيحاول يهرب. بيهجم عليه الشيطان وبيرميه على الأرض وبيكسر أرضية المترو، وبيمسك راس سامغ ويحطها في الفتحة، وسامغ بيفضل يزعق من الخوف وبعدها بيشيل راسه تاني وبيموته. لكن بيبان ان ده حلم من الاحلام اللي بيحلمها، وبيقوم علشان يكتب سكريبت وبيخبط عليه الراجل صاحب الشقة اللي سانغ ساكن عنده، لكن ما بيردش عليه. ولما بيجي يمشي بيسمع صوت سانغ وهو بيكح، بيروح يخبط عليه تاني لكن بيضطر انه ينط من الشباك. وراح سانغ لدكاترة علم النفس علشان يحلوا مشكلة الاحلام، لكن مفيش حد فيهم عارف يحل له مشكلته. وبيقع سانغ وبيقول انه مش هيقدر يخلص من احلامه، فبيروح لراجل عجوز بيكون فاتح عربية اكل، بيطلب سانغ سندوتشات من غير بيض لانه مش معاه فلوس تكفيه. ويبص قدامه بيشوف كافيه، وبتكون صاحبة الكافيه ده واحدة كانت بتغني زمان، والبنت دي سانغ كان عاجبه صوتها من أول مرة سمعها فيها لما كان لسه شاب، وبيكون معجب بيها من ساعتها. نرجع تاني لما الراجل العجوز كان بيعمل له سندوتش، فسانغ بيقول له انه مش عاوز البيض، لكن الراجل بيقول له انه هيعملوا له بيض على حسابه. وبيفرح سانغ جدا وبياخد السندوتش وبيمشي وبيقعد علشان ياكله، لكن بيجي واحد وسانغ اول لما بيشوفه بيجري منه وبيفضل يجري وراه، والراجل العجوز بيشوفه والسندوتش بيقع منه وبيسيبه وبيكمل جري. لكن في النهايه بيتعب وبيقف وبيدخلوا مطعم، والشخص ده بيكون اسمه سان، وسام بيقول له انه ممكن يقاضيه لانه ماضي عقود مع منتجين وبيتكاسل عن العمل. لكن سانغ بيقول له انه بقاله سنه مش عارف ينام بسبب الكوابيس اللي بتجيله ومش عارف يركز في كتابه السكريبتات. سام بيقول له انه بيخترع اعذار وانه يديله فلوسه، لكن بيقول له انه صرفهم على الدكاتره، فبيضربه وبيمشي. وبيحاول سانغ انه يدخل البيت من الشباك لكن بيلاقيه مقفول، فبيروح للباب لكن بيلاقي صاحب الشقة رامي حاجته قدام الباب والباب مقفول. وبينزعج سامر وبيروح لمطعم علشان يكتب سكريبتات وبيحاول يجيب فلوس، لكن بيكون جعان، فبيبص قدامه بيلاقي واحد قايم من ترابيزته وسايب باقي الاكل، وسامر كان عاوز يروح ياكل من الاكل ده، لكن بيلاقي واحد جه وقاعد على الترابيزه وبيرجع تاني، وبيبان ان ده حلم برضه. وبيقوم الشخص ده وبيظهر انه شيطان من الشياطين وبيجي من وراه وبيخنقه بسلسله، وبيصحى وبيطلع بيحلم تاني ويبص قدامه بيلاقي ان اللابتوب بيتسرق وبتبقى كل حاجه اتقفلت في وشه، وبيكون عاوز ينتحر. لكن قبل ما ينتحر بيبعت لسان رسالة انه مش هيقدر يكتب سكريبتات تاني، وانه مش عارف يفرق ما بين الحياة الواقعية والخيالية. وبينط من المبنى لكن طلع انه بيتخيل، والراجل عجوز بيناديله وبيديله سندوتش مجاني وبيشكره سانغ. فالراجل بيقوله انه مفيش حاجة تستاهل انك تخسر حياتك عشانها. فسانغ بيقوله انه مش عارف ينام بقاله سنة بسبب ان في شياطين بيطاردوه في احلامه. فرد عليه الراجل وقال له ان لما يجي يحلم المرة الجاية يقول انا بحلم وساعتها هتقدر تصحى. وبيكونش سانغ مصدق انها هتبقى بالبساطة دي، وبيروح يبيع الموبايل بتاعه علشان يشتري اكل، وبيروح للسوبر ماركت وبيحاول انه يسرق اكله، لكن بيكتشف ان في كاميرات مراقبه وبيرجع كل حاجه تاني، وبيخرج وبياكل اللي اتبقى من السندوتش. وبتظهر البنت صاحبه الكافيه وبيكون اسمها هوير، وبتكون عارفه سانغ وبتستغرب من الحل اللي وصله سانغ. لكن فجاه هوير بيقف مكانها شيطان بتشوفه بتفكره مريض وبتتصل بالاسعاف، لكن بتبص عليه تاني بيتلاقي طاير في الهواء، والشيطان ده بيكون ماسك سيف وبيطعن بيه سانغ. وبعدها سانغ بيفتكر كلام الراجل لما قال له لما تيجي تحمل المره الجايه تقول انا بحلم، وبيمسك السيف وبيقولها وبيرمي الشيطان جوه السوبر ماركت وبيختفي. وبيقوم سانغ وبيلاقي السيف في ايده فبيرميه من خوفه، ويكون سانغ مستغرب انه ازاي السيف ظهر معاه من الحلم، وبيروح لسوق الخردة علشان يحاول يبيعه. لكن بيجي واحد من بائعين الخردة وبيكون عاوز يبادل السيف اللي معاه بسكينة وبيقول عليها انها اثريه، لكن سانغ بيرفض انه حاسس ان الراجل ده بيغشه، وبيتلم عليه الناس وبيعملوا مزاد على السيف، لكن سانغ بيسيبهم ويمشي وبيروح علشان يبيع السيف ومتجر للتحف الاثريه. وصاحب المتجر كان عاوز يشتري السيف ب 5000 يوان، لكن سانغ بيقول له انه هيبيعه ب 20000 يوان. الراجل بيوافق انه يشتريه وبياخد سانغ الفلوس، وبنشوف واحد واقف مع صاحب المتجر وبيكون مستغرب انه جاب السيف دي منين، فبيساله، لكن سانغ بيتجاهله وبيخرج من المتجر وبيدخل ياكل في افخم المطاعم، وبيشتري له شقه وبيشتري لابتوب جديد بدل اللي اتسرق، وبياخد منوم علشان يحلم تاني. ولما بيجي ينام بيسمع صوت التفجير فبيقوم علشان يشوف ايه اللي بيحصل وبيخرج، لكن لما بيجي علشان يفتح الباب تاني بيلاقي الأكرة بتاعت الباب بتتكسر، وبيحاول انه ياخد الفازة وبيقول انا بحلم، لكن ما بيحصلش حاجة. وهو بيمشي في ممرات الفندق فجأة بيظهر الشيطان ومعاه فاس المرة دي، سانغ بيحاول يهرب لكن الشيطان بيرميه بقوة الفاس، والإزاز شوه وش سانغ وبيحاول يزحف، لكن الشيطان بيدوب الفاس ويمسك سانغ الفاس وقال انا بحلم، وبيصحى من النوم وهو ماسك الفاس ويروح يبيعه، والراجل ده بيفضل مستغرب برضه
وبيبدأ سنغ يستمتع بالفلوس وبيشتري هدوم جديدة وبيقعد في مقهى ليلي، وبيروح معاه 2 من الستات من المقهى الليلي، وبيحاول يفتح الباب بتاع بيته وبيدخل وبيديلهم فلوس وبيقفل عليهم الباب وبيدخل ينام على طول. يطلع كتاب وبيفتحه بالغلط على صورة متحف وبيشوف الصورة قبل ما ينام وبيحلم انه موجود في المتحف ده وبيكون من باب التحف الموجودة، لكن بيظهر الشيطان مرة تانية وبيكون معاه سلاح متعدد وبيضرب عليه وبيتفادى ضرب النار وبيهرب منه، لكن الغول بيقدر يسيبه وبيقع على الأرض وبيموت في الحلم، وبيصحى وبياخد حباية منوم تاني عشان يكمل الحلم وبيرجع تاني. لكن المفاجأة ان المرة دي بيقدر يطير وبياخد 2 من التحف وبيقول الكلمة وبيصحى وبيكون فرحان جدا لانه عرف انه بيقدر يتحكم في حلمه ويروح يبيعهم وبيروح لبنك علشان يحط الفلوس فيه. لكن سان بيشوفه وبيناديله، وسانغ اول لما بيشوفه بيبدأ يجري، لكن سان بيقدر يوقفه وبيكون عاوز يضربه، لكن سانغ بيقدر يتفادى ضربته وبيعزمه في مطعم فخم وبيقول له سان انه بان على حقيقته وانه اتأكد دلوقتي انه بيديها الفقر، وبيقول له رجع لي فلوسي. فبيقوم سانغ وبيسيب الاكل وبيديله فلوسه بالضعف، وسان بيكون مستغرب من الغنى اللي هو فيه وبيسيبه وبيروح لهوير الكافيه بتاعها وبيطلب قهوة بحليب وبيسألها عن ليه بتبيع الكافيه بتاعها، فردت عليه وقالت له ان الكافيه ما بيجيبش زباين كتير وانها بتخسر، وبيسألها هتبيع الكافيه بكام، فبتقول له انها هتبيعه ب1.5 مليون يوان. بعدها بنشوف سان وسانغ قاعدين في بار وبيسكر سانغ وسان بيسنده وبيدخله لبيته وبينيمه على السرير وبيبدأ يسرقه، لكن بيلاقي سانغ بيتحرك وهو نايم وبيحاول يهرب علشان ما يشوفوش، لكن سانغ بيصحى من النوم ومعاه سلاسل ذهبية وسان بيكونش فاهم اي حاجة، فبيشرح له سانغ على كل حاجة وبيطلب منه انه يشتغل معاه وبيوافق، وبيروح تاني للكافيه ومعاه شنطة فلوس وبيديها وبيقول لها ان هم هيشتركوا في الكافيه وهي هتشتغل فيه لانها فاهمة في شغل الكافيه، وتقول له ان الكافيه بيخسر بسبب قلة الزباين وبيقول لها ان هو هيتحمل الخسائر، وبتطلب منه انه يخرج معاها وبتسأله هو ليه عاوز يشتري الكافيه، لكن بيكونش عارف يقول لها ايه، وبيقول لها لانه عجبه القهوة بالحليب اللي عملته وانها بعرها وحرام انها تقفله، وهي ما بتكونش مقتنعة لكن ما بتبينش. ويكون سان مساعده وبيحلم انه في بنك وانه بيسرق فلوس من خزنة البنك، لكن بيفتح باب الخزنة لكن ما بيلاقيش حد ورا الباب، وفجأة الغول بيضربه على وشه وعملت فتحة في وشه، لكن سانغ مش بيهتم بوجود الغول، بيكمل تعبئة. بيجي الغول ويهجم عليه، لكن سانغ المرة دي بيدفعه ويقدر يرميه وبيحاول الغول ان يهجم عليه تاني، لكن سانغ بيقدر يهزمه ضربة واحدة. ونروح لهوير في الكافيه وبيكون الكافيه مزدحم، وبنعرف ان سانغ كان بيرش الناس علشان يدخلوا الكافيه، وبيدي للراجل عجوز شنطة مليانة فلوس وبيتمشى مع هوير اللي بتكون فرحانة لان اول مرة تلاقي الكافيه بتاعها مليان بالشكل ده، بتسأله عن شغله لكن بيرفض سانغ انه يقولها وتقول له ان هي هتخمن اسم الشغل، لكن لازم يقولها عن اللي بيحسه في الشغل، فبيقول لها ان هو بيحس بالحلم والسعي والمكسب، فبتقول له انه كاتب سكريبتات، فبيستغرب منها لانها عرفت، وبيحلم ان هو راكب عربيه وبيظهر الغول وبيرمي عليه مفتاح وبيجي في دماغه، لكن سانغ بيقدر يخلي المفتاح يجي في ايده تاني ويرمي على الغول وبيطيره وبيقول انا بحلم وبخرج بالعربيه، وبيديلها العربيه هديه وبيخليها تسوقها وبيفضل يبص لها، وبنرجع لفلاش باك ورا لما سانغ راح للحفله اللي هوير كانت بتغني فيه، وسانغ بيشوف حبيبها وهو بيسيبها وبيروح علشان يكلمها، ومن هنا بدأوا يتعرفوا على بعض لأول مرة، وبيفضل يروح لأي مكان هي بتروح فيه، وبنرجع تاني وبيروحوا سانغ وهوير للسينما وبتقول له انها متشوقة انها تشوف فيلم من كتابته، وبيرجع يكتب سكريبتات مرة تانية وبيروح لسان ما بيكونش فاهم هو ليه يرجع يكتب سكريبتات تاني وهو مش محتاج لده، وبينام سانغ وبيصحى على عياط سان لأنه اتأثر من الكلام اللي مكتوب في السكريبت، وبيروح لشركة الإنتاج علشان يبيع السكريبت، وبينجح الفيلم وبيتكرم سانغ ويجيب هوير معاه وبيبدأوا يتكلموا عنه وبيقولوا انه من افضل سكريبت رايتر في الصين، وبيطلع على المنصة وقال انه ما خدش التقدير المناسب بسبب ان الفترة اللي فاتت دي كان بيستمتع بحياته، وبعدها بيحلم انه في كهف مليان كنوز وهو ماشي بيشوف غول لكن بيكون باين عليه انه عجوز، وبيكون الغول ده لابس حزام، فبيحاول سانغ انه ياخد الحزام لكن بيلاقي ايده بتختفي، لكن سانغ اصر انه ياخده، لكن الغول بدأ يحرك ايده فجأة وبيحط صوابعه على صدر سانغ لكنه مش بيهتم لانه اتعود على كل ده، وبياخد الحزام وبيختفي الغول وبيحط الحزام مع التحف التانية، وبيقف مع هوير على المبنى اللي كان سانغ هينتحر منه، وبيوراها ارض مفرقعات مخصوص ليها وبتساله هل ممكن يسيبها فجاه زي ما عرفها فجاه، وبيقول لها ان عمره ما هيسيبها، وبعدها بيروح لبيت هوير وبيجهز سانغ كلام عشان يقوله لها، وعاوز يقول لها ان هو الشاب اللي قابلها في الحفله، لكن هو بيقوم بيجي سهم في صدره وبيروح يشوف اثر السهم في المرايه علشان هو متاكد انه مش في حلم،
فبيشوف مكان السهم بيلاقي العلامة اللي الغول عملوه في صدره، وبيخرج من بيت هوار وبتخرج مش بتلاقيه، وبيرجع البيت بيلاقي سان عامل حفلة في البيت، وبيدخل سانغ وبيقعد على السرير، وبيجي سان علشان يقول له ان مش هيكون معاه الليلة دي. وبعدها بيحلم انه طلع في مبنى ضخم، وبيدخل للشرفة اللي في المبنى بيلاقي واحد واقف، فبيبصله وبيلاقي ان الشخص ده بيشبهه وبيكون عنده نفس الاصابات اللي اتصاب بها سانغ في احلامه، وبيختفي شبيهه. وبيصحى من النوم بيبص في المراية بيلاقي الاصابات اللي اتصاب بها في احلامه ظهرت من تاني في الحقيقة، وبيكون مرعوب من الموضوع ده، وبيخرج وبيكون مداري الاصابات اللي في وشه، وبيكون في واحد ماشي وراه وبيخطفه جوه عربية، وبيروحوا لمخبأ العصابة وبيلاقي الراجل اللي كان في متجر التحف اللي سانغ بقى عنده سيف، وبيقول له ان هيديله 10 مليون مقابل انه يسيبه وما قربلوش تاني، وبيوافق وبيتصل بسان عشان يجيب له المبلغ. وبنروح لسان ومعاه الفلوس، وبتيجي العصابة بعربية وبياخد الفلوس وبيخطفوه سان، وبيمسك رئيس العصابة وبيكون اسمه شيانغ، وبيلاقي سانغ عامل ايداع لمبالغ كبيرة في البنك، وبيشوف ان ال10 مليون مبلغ صغير، فبيقول لسانغ انه هيديله اكتر من كده، لكن بياخدهم لحد البيت ويدخلوا بيته وبيفتحوا باب سري، والباب ده بيوديهم لمكان التحف، وبيكون شيانغ منبهر جدا بكل التحف، وبيتكلم عامل استقبال مع سانغ عن طريق الانتركول، وبيقول له ان هوار عاوزة تشوفه، فبيزعق لها وبيقول لها انه مش عاوز يعرفها تاني، فبتمشي هوار زعلانة وبتخرج، لكن بيخطفوها العصابة وبيدخلوها عند سانغ، وشانغ بيقول لها انه ما كسبش كل الفلوس دي من كتابة السكريبتات بالتحف دي، وبيقول لها ان خدعها بقتلهم. والراجل اللي كان في المتجر بالتحف بيعرف ان هو اللي اتفق مع شانغ عشان ما بيكونش راضي باذيتهم، لكن شانغ بيضربه وبيطلع قبضة حديدية وبيضربوا بيها وبيروحوا علشان يقتلوهم، لكن بيجي سان وبيضرب واحد من العصابة بالطف على دماغه وبيهربوا منهم، لكن سانغ بيقع على السلالم بسبب اصابته، وبيجوا العصابة لكن سان بيمسكهم وبيضحي بنفسه علشانهم، وبيجوا واحد من العصابة وبيضرب سانغ، لكن هوار بتضربه تمثال على دماغه لكنه ما بيتأثرش وبيبدأ يخنقها، لكن سانغ بيجي من وراه وبيضربه بسكينة، والشخص ده بيضرب هوار وبيفقد الوعي، وبيكمل ضرب في سانغ اللي ما عادش قادر يقف على رجليه، وبيفقد هو كمان الوعي، وبيفوق في عالم الأحلام وبيتمشى فيه وبيقف قدام بوابة وبيوريه العالم الخارجي، وبيبدأ يتحول لغول وبيمسك الساطور وبيحاول يكسر البوابة، وشانغ شاف الجدار بيتكسر لكنه مش فاهم ايه اللي بيحصل، فبيشوف في حد واقف ورا الجدار ولا لأ، لكنه مش بيلاقي حد، وبيكسر غور الجدار وبيرمي الساطور على شانغ، وشانغ بيفضل يضرب نار على هوار وهو متعلق على الجدار، وبيروح لسانغ وبيقول انا بحلم وبيموتوا، وطلع ان ده كله كان حلم. وبنرجع تاني لما سانغ كان قاعد قدام السوبر ماركت وهوار واقفه قدامه وبتشفق عليه وبتقول انه يجي بيتها، وروحه وبتجيب له اكل وبياكل سانغ، وبتقول له هوار انه ممكن يجي يشتغل عندها في الكافيه. نعرف انها كانت بتشوفه لما كان بيجي الاماكن اللي كانت بتروحها، ويشتغل سانغ في الكافيه وبتجيب له هوار هديه وبيفتحها وبيلاقيها لابتوب جديد علشان يكمل شغله في كتابه السكريبتات، لكنه بيرفضها، فبتقول له انه ممكن يشتغل ويدفع حقه، وبيروح يقعد مع سام في مطعم وبيقول له انه ما عادش هيكتب سكريبتات تاني، لكن سام بيطلع فلوس وبيقول له انه باع السكريبتات بتاعته وبيديله فلوسه وبيقول له انه ممكن يكمل، ويرجع سانغ لكتابة السكريبتات تاني، وبيكون حياته اتحسنت وبيروح للراجل الكبير، لكن الراجل بيديله شنطة الفلوس اللي سانغ اداها له في الحلم، وسانغ بيكون مستغرب، لكن الراجل بيقول له انه مر باللي مر بيه سانغ، وبنعرف ان سانغ لسه بيحلم. وبيخلص الفيلم على كده، واشوفكم في الملخص الجاي، والسلام عليكم.